السلام عليكم طلبه، كي دايرين؟ صافا مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نخدموا ليكزامان جينيتيك اس في اس 4 2019 2020، يعني كونترول هذا العام اللي ديجا دوزتوه. والصراحه يعني بالنسبه لنا الكونترول طاح ساهل شويه مي في نفس الوقت صعيب. علاش؟ حيت فيه دي كيستيون اذا ما عرفتيش كيفاش تتعامل معاهم، او لا اذا ما عرفتيش المطلوب الاساسي منهم غادي تعطي ريبونس غلط. وخاصة هو عاطيك واحد ليسباس ديال ريبونس اللي صغيرة بزاف، يعني يا اما تجاوب صحيح يا اما تجاوب غلط، العكس ليكزامان اللي دازو من قبل كيعطيوك فيهم دي كيستيون اللي مفتوحين، واللي انك كتكون عندك الامكانيات انك تعبر على الفكرة ديالك، وحتى اذا ما جاش يعني ريبونس جيست يعني اكزاكت 100% كتبقى لك واحد النسبة انك ما تضيعلكش النقطة كاملة. مي بالنسبه لهذا الامتحان هذا العكس، يعني عاطيك واحد ليسباس اللي صغيره، يا اما دير ريبونس جيست اللي صحيحه او لا دير ريبونس غلط. لهذا خاصك تتعامل مع لي كيستيون بجديه وتحاول تفهم الكيستيون مزيان وتعرف المضمون الاساسي منه شنو اللي مطلوب منك عاد تجاوب. دونك بلا ما نطول عليكم بزاف وندوزو نقراو ليكزامان وناخذوا لي دوني الاساسيين، ومن بعد ندوزو لي كيستيون والطريقه كيفاش تتعاملوا مع كل كيستيون. إذا بالنسبة لا بروميير اكزرسيس من هذا ليكزامان جانا على شكل دي كيستيون دي كور، وكيف ما كتلاحظوا بالنسبة لهذا الامتحان لي كيستيون ديالو ديريكت، يعني ما كيطلبولناش التعبير وما كيطلبولناش حتى جيستيفيكاسيون. لهذا قلت لكم يعني الريبونس ديالكم يا اما تكون صحيحة يا اما تكون غلط، حيت هنا بالنسبه للميثود اللي تحط بها الامتحان ما كايناش واحد ليسباس الكافيه لاننا نعبروا فيها اكثر على الفكره ديالنا. دونك خاصنا نقراو لي كيستيون بجديه ونحاولوا نعرفوا المطلوب الاساسي منهم عاد نجاوبوا. اذا بالنسبه لا بروميير كيستيون من الاكزرسيس 1 كيقول ان اورغانيزم ديبلويد ا دو زين est égal 24 chromosomes qui sera le nombre chromosomique de ces cellules à partir d'une méiose et d'une mitose. يعني هنا بالنسبه للبروميير كيستيون بوتي ا كيطلب منك تحدد له النومبر كروموزوميك في واحد المرحله ديال الميتوز وفي واحد المرحله ديال الميوز بالنسبه لواحد لي سيلول اللي كيتكون النومبر الكروموزوم ديالها 24 كروموزوم. اذا هنا حنا كنعرفوا باللي الميوز شنو هو واحد ديفيزيون لا سيلول مير اللي كتعطينا دو سيلول فيل، مي لا كونتيتي د الادي ان ما كتغيرش، يعني لا كونتيتي د الادي ان اللي كتكون في لا سيلول مير كتبقى هي نفسها في لي دي سيلول فيل. وهذا الشيء ديجا شفنا في الكور في الفيديو اللي كنا شرحنا فيه الميوز الميتوز. وبالنسبه للميتوز حتى هو كيكون عندنا واحد ديفيزيون د لا سيلول مير واللي كتعطينا 4 سيلول فيل، مي بالنسبه للكونتيتي الاد دي ان هنا كتغير، يعني لا كونتيتي الاد دي ان اللي كتكون عندنا في لا سيلول مير ماشي هي نفسها اللي كتكون عندنا في لي 4 سيلول فيل. حيت بالنسبه للميوز كيكون عندنا فيه دو بارتي، عندنا لا ميوز 1 اللي كيكون ريدكسيونيل، مي لا ميوز 2 كيكون فيه ايكواسيونيل، تما فين كتغيرنا لا كونتيتي د الاد دي ان. دونك بالنسبه للريبونس ديالنا عندنا كيستيون بوتي ا ان اورغانيزم ديبلويد ا دوزيام 24 كروموزوم، يعني لا سيلول ديالنا كتكون من 24 كروموزوم. لو نومبر كروموزوميك دو سي سيلول ابخي اون ميتوز، بالنسبه للميتوز ملي كيوقع لنا الميتوز قلنا هاد لي سيلول اللي كتكون من 24 كروموزوم غادي تعطينا دو سيلول فيل. ديك لي دو سيلول فيل غادي يكونوا كيحتويو على لا ميم كونتيتي د الاد دي ان د لا سيلول مير. يعني هنا بالنسبه للميتوز لي دو سيلول فيل ا دوزيام est égal 24 كروموزوم، يعني لا ميم كونتيتي اللي غادي تكون عندنا في لا سيلول مير غادي تكون نفسها في لا سيلول فيل بالنسبه للميتوز. مي بالنسبه للميوز لي 4 سيلول فيل ا ان est égal 2 كروموزوم، يعني هنا بالنسبه للميتوز لا كونتيتي الاد دي ان كتنقصنا. علاش؟ حيت حنا قلنا الميوز كينقسمنا لدو بارتي، عندنا الريدكسيونيل اي ايكواسيونيل. ايكواسيونيل كتحولنا لا كونتيتي د الاد دي ان للنص د الكونتيتي د الاد دي ان اللي عندنا د لا سيلول مير. بالنسبه للبروميير ميوز كتكون عندنا دو زين
كتعطينا دو سيليل فيل كيحتويونا على لا ميم كونتيتي كيبقاونا دو زين. ميم اللي كيجينا الميوز الثاني كيعطينا 4 سيليل فيل مي ديك كونتيتي كنقسمنا على جوج. لهذا بالنسبه لهنا بالنسبه للميوز لا كونتيتي ديال ادي ان نقاستنا للنص، يعني 24 رجعتنا في كل سيليل فيل من هاد الاربعه دي سيليل كل وحده فيهم غادي تحتوي على ان كروموزوم، يعني 12 لي كروموزوم. لهذا هذا هو الفرق ما بين الميتوز والميوز. الميوز كتكون عندنا كونتيتي ديال ا دي ان كتغير، مي الميتوز لا كتبقى لنا كونتيتي ديال ا دي ان لا ميم بارابور لي سيليل فيل اي لا سيليل ميم. دونك هذا بالنسبه للريبونس كيستيون بوتي ا. ودابا ندوزو كيستيون بوتي بي واللي كيقول Quel sera le nombre chromosomique de la descendance après plusieurs générations essayez de croisement entre mâle et femelle. هنا بالنسبه لكيستيون بوتي بي كيقول لك كيل سورا لو نومبر كروموزوميك د واحد ديسكوندونس ابري بليزيور جينيراسيون. وداروا لنا باغ اكزومبل واحد التزاوج ما بين المال اي فوميل. هنا شنو كيكون ريبونس ديالنا؟ عندنا بالنسبه للبوتي بي ريبونس après plusieurs générations le nombre de chromosomes reste 2 زين est égal à 24. يعني بالنسبه لهاد لي سيليل هادي اللي عندي هي 2 زين ديالها كتساوي لنا 24 واخا في واحد ديسكوندونس درنا بليزيور جينيراسيون لو نومبر د ا دي ان ديالها كيبقى لا ميم. باغ اكزومبل انا نعطيكم مثال. مثلا الانسان انت يعني اذا لاحظتي الكونتيتي د ا دي ان ديالك هي نفس الكونتيتي ديال ا دي ان الجدد ديالك. بحال مثلا انت عندك 2 زين حتى الجدد ديالك كتبقى عندهم 2 زين يعني 46 كروموزوم. لا كونتيتي ديال ا دي ان ما كتغيرش واخا يكون عندنا بليزيور جينيراسيون. علاش؟ حيت واخا كتنقصنا لا كونتيتي ديال ا دي ان فالميوز كترجعنا ان كتجي موراها الريبليكاسيون كترجعنا للحاله العاديه ديالها اللي هي 2 زين. لهذا في الديسكوندونس ديالنا ابري بليزيور جينيراسيون لا كونتيتي ديال ا دي ان ريست لا ميم. وفي هذا المثال هذا بالنسبه يعني للدوزين ايتيغال 24 كروموزوم، يعني واخا يوقع لنا التزاوج ما بين المال اي فوميل شحال ما تطورت الديسكوندونس وشحال ما كانوا عندنا جينيراسيون هاد الكونتيتي ديال ا دي ان غادي تبقى لنا دوزين ايتيغال 24. هذه بالنسبه لكيستيون بوتي بي. ودابا ندوزو للكيستيون الثالث بوتي سي واللي كيقول Si le génotype des parents était au dépôt grande A, grande B, croisé avec petit A, petit B. Donnez les différents types de gamètes produits à partir de la génération F1. هنا بالنسبه لكيستيون بوتي سي داروا لنا واحد الكروازمون ما بين واحد الجينوتيب اللي هو غروند بي كروازي افيك بوتي بي بوتي ا. هنا كيطلب منك تحدد لي ديفيرونت غاميت لي ديفيرون تيب دي غاميت اللي غادي يجيونا من لا جينيراسيون ديال اف 1. يعني حنا خصنا نعرفوا الجينوتيب ديال اف 1 ديالنا ونشوفوا لي غاميت اللي غادي يعطيونا. وبالنسبه يعني كيفاش كتحدى يعني باش تعرف جينيراسيون ديال اف 1 غادي ديرها في الوسط، حيت هنا بالنسبه للريبونس خاصك تعطي غير داكشي اللي صحيح ما تزيدش شي حاجه اخرى. دونك بالنسبه للريبونس عندنا بوتي سي le génotype des parents عندنا grande B croisé avec petit B. Donc les différents types de gamètes produits par la génération de F1 يعني les gamètes اللي كينتجوا لنا عن طريق الجينيراسيون ديال F1 عندنا 4 types de gamètes. عندنا grande A et petit B grande A grande B petit B petit A grande A petit B et petit A grande B. هنا كيفاش كتحدهم؟ كدير مثلا حنا درنا كروازمون ما بين هاد الجينوتيب وهاد الجينوتيب. هنا كتلاحظ الجينوتيب اف 1 اللي غادي تحصل عليه. هنا بالنسبه لهاد البارون غادي يعطي لي غروند ا غروند بي. هذا بالنسبه لا بروميير بارون غادي يعطي لي هذا التيب الغاميت هذا. وبالنسبه للبارون الثاني غادي يعطي لي التيب الغاميت الثاني واللي هو بوتي ا بوتي بي. اذا انا هذه هي الاف 1 ديالي. دونك انا ابارتي د هذا الجينوتيب هذا اذا درت الكروازمون ديال الاف 1 شنو هما لي غاميت لي تيب لي غاميت اللي غادي نحصل عليهم؟ غادي نحصل على 4 تيب. عندي بروميير تيب
هو البارون اللي هو غروند ا et la deuxième type كذلك parental اللي هو petit a petit b et les deux types de recombinants كيوقعوا لنا عن طريق crossing over اللي هي grand a petit b et petit a grand b. هادو هما لي 4 تيب دي غاميت اللي كنحصلوا عليهم من خلال لا جينيراسيون دو الاف 1. دونك هيدا بالنسبه للريبونس دو بوتي سي كيفاش كنجاوبوا عليه. مي بالنسبه لهذا الشيء هذا ما احتاجش انك كدير له غير ريبونس ديريكت، حيت حنا ما عندناش واحد ليسباس كافيه اننا نزيدو نوضحوا فيها اكثر. دونك بالنسبه هذه بوتي سي ودابا ندوزو لا ديرنيير كيستيون من هذا ليكزيرسيس واللي هو بوتي دي. بوتي دي كيقول dire le phénotype responsable de l'apparition de nouveaux gamètes recombinés. هنا بالنسبه لهاد الكيستيون كيطلب منك لا فينوتيب اللي مسؤوله على الظهور هذا لي فينوتيب جدادين في هاد ديسكوندونس د الاف 1. دونك حنا كنعرفوا باللي الظاهره اللي كتادي لنا لظهور دي فينوتيب او لا صفات جدادين الغوكومبيني هي لا كروسينوفر. لهذا كتجي ديريكت في الريبونس ديالك وكنزلو عندنا بوتي دي le phénotype responsable de l'apparition de nouveaux gamètes recombinés et crossing over. يعني هو المسؤول اللي كيبين لنا لي غاميت او لا دي جينوتيب او لا دي فينوتيب جدادين. فهنا مثلا هنا عندنا هادو بارونتال وهادو غوكومبيني، هادو عن طريق اش جاونا عن طريق الكروسينوفر اللي وقعنا هنا. لهذا كنعتبروه هو الظاهره الاساسيه اللي كتادي لنا لظهور صفات جداد. دونك هذا بالنسبه لا بروميير اكزرسيس وهادو هما لي كيستيون ديالو، وهذه هي الطريقه الصحيحه لانك تجاوب على هذا الاكزرسيس باش يعني ما تضيعش النقطه ديالك. حيت هنا مثلا اذا عطيتي شي فكره يعني مخالفه كنمشي لك النقطه عليها كنقول لك يعني يا اما ننزل ريبونس جيست او لا ننزل ريبونس غلط. ودابا ندوزو لتتمه ليكزرسيس ديالنا باردون تتمه الامتحان اكزرسيس الثاني. اذا بالنسبه لا دوزيام اكزرسيس عطاونا فيه دو كيستيون بوتي ا اللي كيقول quelles seront les proportions des différents types de gamètes si les gènes sont considérés comme étant indépendants. يعني هنا بالنسبه لهاد لا بروميير كيستيون كيطلب منك تحدد لا بروبورسيون او لا لي فريكونس لي ديفيرون تيب دي غاميت بالنسبه لواحد الكا د الانديبوندون. وكيف ما كتلاحظوا بالنسبه لهاد الكيستيون ما عطاوناش لو نومبر د لي كاركتير اللي غادي ندرسو. يعني هاد البروبورسيون اللي غادي نعطيو لهم غادي نعطيوها اون جينيرال. دونك بالنسبه للريبونس ديالي عندي بوتي ا لي بروبورسيون دي ديفيرون تيب دو غاميت. حاجه واحده اخرى هنا بالنسبه لهاد الكيستيون طلبوا لنا بروبورسيون دي غاميت يعني ماشي الجينوتيب باش ما نديروهمش مقلوبين. اذا لي بروبورسيون دي ديفيرون تيب دي غاميت دون لو كا انديبوندون اي ان دومي اوس ان. هنا علاش درنا ان دومي اوس ان؟ حيت قلنا هنا ما حددناش شحال لي كاركتير اللي غادي ندرسو. اذا كنخليو ان هو النومبر دو كاركتير كي اوتيدي جين، يعني شحال ما كان عندنا لي كاركتير كنديرو ان دومي اوس ان ديك لو نومبر دو لي كاركتير اللي غادي ندرسو وغادي يعطينا بروبورسيون كل غاميت. دونك باش نزيدو نوضحو اكثر كاكزومبل عندنا دو كاركتير. هنا مثلا غادي ندرسو دو كاركتير غروند ا اي غروند بي. مثلا هنا لو نومبر لي غاميت اللي غادي نحصلوا عليهم غادي يكون ان كار ان كار ان كار ان كار. يعني كل غاميت غادي يكون عنده البروبورسيون ديالو 25% 25% 25% 25%. هذه يعني لا بروبورسيون بالنسبه للإيتيد دو كاركتير. مي بحال مثلا اذا كان عندنا اكثر من جوج عندنا 3 كاركتير كنا ديجا قريناها في الكور. هنا غادي نديرو ان دومي أس 3 وواحد على جوج أس 3 كتجينا هي 1 على 8. يعني كل غاميت غادي يكون بروبورسيون ديالو 1 على 8. لهذا كنستعملوا هذه القاعده هذه مادام في هذا الكيستيون يعني ما حددناش لو نومبر د الكاركتير اللي غادي ندرسو كنخليوها على هذا الشكل هذا. يعني ان دومي اوس ان هو لو نومبر د لي ديفيرونت تيب دي غاميت اللي غادي نحصلوا عليهم في واحد الكا الانديبوندون. هذه بالنسبه للانديبوندون. ودابا ندوزو للكيستيون الثاني بوتي بي اللي كيقول
Estimer les proportions des différents types de gamètes si les gènes sont considérés comme étant liés. هنا بالنسبه لكيستيون بوتي بي عطاك العكس، عطاك الحاله الثانيه واللي هي كا لي، يعني نحددوا البروبورسيون لي ديفيرون تيب دي غاميت دون لو كا لي، مي كذلك ما حددناش شحال لي كاركتير اللي غادي ندرسهم. اذا بالنسبه للريبونس ديالنا عندنا بوتي بي dans ce cas les proportions des gamètes parentaux est supérieure à 50% et les gamètes de recombinés inférieur 50%. هنا بالنسبة للكاليي البروبورسيون بالنسبة لي غاميت اللي كيتعلقوا لنا بالبارونتو كتكون النسبة ديالهم أكثر من 50%. وبالنسبه لي غاميت الريكومبينيزون اللي كيجيونا عن طريق كروسينوفر كتكون النسبه ديالهم صغيره من 50%. وهذا الشيء ديجا راه شفناه في الكور وديجا درتو حتى في التيدي. بالنسبه لهذه القاعده هذه هنا دائما في لي بروبورسيون لي غاميت لي ديفيرون تيب لي غاميت دون لوكاليي كيكون عندنا بالنسبه لي غاميت بارونتو دوريجين بارونتال كيكون عندنا بروبورسيون ديالهم اكثر من 50%. Et les gamètes d'origine recombinant à partir de crossover qui ont une proportion idéale صغيرة من 50%. Par exemple, غادي يكون عندنا واحد الإيتيد لي كاركتير بارونتال كيكون عنده 75%، ديك لي تروا تيب او لا لي تروا لي غاميت كيكون عندهم 75%، باردون دو تيب لي غاميت كيكون عندهم 75%، اي بالنسبه للروكومبينو كيدي لنا 25%. هذا بالنسبه لي كاليي. لهذا في اغلب ليكزيرسيس لي كاليي كتلقى لي فينوتيب لي بارون كتكون عندهم بيرسونتاج كبيره، يعني فايته 50%. مي لي بيرسونتاج ديال الروكومبينو كتلقى عندهم فريكونس صغير اللي يعني صغير من 50%. لهذا كنطبقوا هذه القاعده هذه. دونك هذا هو الريبونس بالنسبه لا دوزيام اكزيرسيس من هاد لي دو كيستيون. قلنا في الكا ديال الانديبوندون اللي ما كيحددناش شحال لي كاركتير غادي ندرسو كنديرو 1/2 وبالنسبه اذا كان عندنا عطينا كاكزومبل دو كاركتير كتكون عندنا ان كار ان كار ان كار اي ان كار. هذه بالنسبه لدو كاركتير. مي اذا زديتيك واحد الكاركتير اخرى راه كتشونجا هذه كيزدادوا لنا لي غاميت. لهذا كيتشونج لنا حتى بيرسونتاج كرجعنا مثلا 3 كاركتير كرجعنا 1/8 1/8 1/8 1/8 كيزدادوا لنا دي غاميت اخرين بنفس البيرسونتاج. لهذا كنقول لك يعني كدير هذه القاعده هذه حيت هنا في هذه الكيستيون ما حددلكش شحال لي كاركتير كدرس. وحاجه اخرى بالنسبه كاين بعض الطلبه كيديروا لنا 9/16 3/16 3/16 اي 1/16. بالنسبه لهاد لي فريكونس هادو صحاحين بالنسبه للانديبوندون مي ماشي لي غاميت. هنا طلب منك الغاميت هادو لي فريكونس بالنسبه لي جينوتيب او لا لي فينوتيب. هنا طلب منا الغاميت. لهذا في الحاله دو كاركتير كندير 1/4 واذا ما حددناش شي كاركتير كنطبقوا هذه القاعده هذه 1/2 أس ان هو ديك لو نومبر لي كاركتير اللي غادي ندرسو. وبالنسبه لنا الكاليي قلنا يعني لي بارون كيكو اكثر من 50 والروكومبينو كيكو صغير من 50. دونك كنتمنى يكون هادشي مفهوم، واذا ما كانش مفهوم زيدوا سقسيو عليه في لي كومونتير. ودابا ندوزو لا ديرنيير اكزرسيس من هاد الامتحانات. إذا بالنسبة لو تروازيام اكزرسيس عطاونا فيه دي كيستيون براتيك. وبالنسبة يعني لي دوني ما بقاتليش لي سباس هنا فين نكتبهم. لهذا خليو ليكزامان حداكم باش تلاحظوا يعني الريبونس اي لي دوني اللي استعملناهم فين. دونك بالنسبة ليكزرسيس عندنا prenons l'exemple de 2 tests cross suivantes réalisés chez la drosophile. On vient de calculer la distance entre 3 gènes V, C et N. يعني هنا بالنسبه لهذا ليكزيرسيس غادي ندرسوا واحد 3 جين بالنسبه للدروزوفيل عن طريق التيست كروس. يعني غادي نديروا واحد دو كروازمون وغادي نقيسوا يعني لا ديستونس اونتر لي جين اللي غادي ندرسوهم. كذلك غادي نلاحظوا لي غاميت اي لي جينوتيب اللي غادي نحصلوا عليهم. اذا بالنسبه لا بروميير كروازمون اللي درنا ما بين واحد البارون اللي هو عنده دي كاركتير سوفاج الاب الثاني دي كاركتير ريسيسيف اللي هما في اي سي سور في اي سي. هذا بالنسبه لا بروميير كروازمون. وعطاونا كذلك
لي فريكونس او لي بروبورسيون بالنسبه للديسكوندونس التيست كروس اللي عدلنا اونتر لا جينيراسيون ديال اف 1. اذا التوتال لي فريكونس ديالو اللي هو 902 ودابا يعني غادي نديرو لا دوزيام كروازمون اونتر البارون بروميير بارون اللي هو كذلك دي جينوتيب سوفاج اي لا دوزيام بارون دوبل ريسيسيف عنده في اي ان. يعني هادو هما لي دو كروازمون اللي غادي ندرسو وداروا لنا لي تيست كروس بالنسبه لا بروميير كروازمون الى دوزيام كروازمون وكذلك عطاونا لي فريكونس بالنسبه لي دو جينيراسيون يعني لي جينيراسيون دو بروميير كروازمون اي جينيراسيون دوزيام كروازمون وغادي ندرسو كل واحد على حده وغادي نقارنو لا ديستونس اونتر لي جين اللي درسنا فيه. اذا بالنسبه لا بروميير كيستيون ديالنا هنا واللي هو بوتي ا كيقول Donnez le nombre et le type de gamètes produits par les individus de F1. هنا هاد الكيستيون هذا كيتعلقنا بالنسبه لا بروميير كروازمون يعني كيطلب منك تحدد لو نومبر et le type de gamètes produits par les individus de F1 à partir de la première croisement. Première croisement قلنا زوجنا ما بين واحد الاب سوفاج avec واحد الاب avec VC sur VC double récessif. Donc هذا بالنسبه لا بروميير كروازمون. اذا كيفاش انا غادي نحدد النومبر ديال لي غاميت اي لي تيب لي غاميت بالنسبه لي زانديفيدي ديال اف 1 غادي نحاول ندير في الوسط يعني الريزلطات اف 1 ديالي هذا الاب غادي يعطي لي واحد الغاميت اللي هو سوفاج الاب الثاني غادي يعطي لي لي غاميت اللي هما ريسيسيف في اي سي. هذه هي الاف 1 ديالي اللي غادي نحصل عليها انطلاقا من بروميير كروازمون. دونك هنا كيفاش غادي نحدد لي غاميت اي لو نومبر ديال لي غاميت اي لي تيب اللي عندي هنا بالنسبه لي زانديفيدي ديال اف 1 لو نومبر دو غاميت اي ايغال 4. بوركوا يعني عندنا هنا بالنسبه اذا جيت نحدد لي غاميت ديال اف 1 عندنا دي غاميت بارونتو اي دي غاميت ريكومبيني. يعني هنا عندنا دو تيب كاين دي غاميت دوريجين بارونتو اي دي غاميت دوريجين ريكومبيني اللي كيجيونا عن طريق كروسينوفر. لهذا عندنا 4 تيب لي غاميت واللي هما عندنا بليس اللي هما بارونتو اي في اي سي كذلك بارونتال اي لي دو غاميت نوفو ريكومبيني يعني بليس ايسي افيك في اي بليس ايسي كتجينا بليس ايسي في اي بليس عن طريق كروسينوفا. لهذا هنا بالنسبه لي زانديفيدي اف 1 في لا بروميير كروازمون كيعطيونا 4 تيب دي غاميت اي اللي هما هادو بليس عندنا دو بارونتال اي دو ريكومبينون. دونك هادو بالنسبه لي غاميت. بالنسبه دابا دوزيام كيستيون كيقولنا distinguer parmi la discordance du test cross les types parentales et les types recombinés. هنا بالنسبه لهاد الكيستيون الثاني كيطلب منك انطلاقا من ديسكوندونس ديك تيست كروس البروميير كروازمون اللي درنا تحدد لي تيب بارونتال اي لي تيب ريكومبيني. يعني كيفاش غادي نحددوهم انطلاقا من الاف 1 غادي نرجع للجينوتيب الاف 1 وغادي نلاحظ عندنا لي تيب بارونتال عندنا بليس اي في اي سي اي التيب ريكومبينون عندنا بليس اي سي اي في اي بليس. علاش؟ حيت غادي نرجع للاف 1 غادي نلاحظ دي غاميت بارونتال دوريجين بارونتال عندي هادو بارونتال اللي هي بليس ها هو الفينوتيب ديالها اي بالنسبه لفي اي سي كذلك هي بارونتال هذا هو الفينوتيب ديالها اي دي غاميت بارونتال هما اللي كيجيونا عن طريق الريكومبينيزون واللي هما دو يعني بليس اي سي كتجينا بليس اي سي عن طريق الريكومبينيزون اي في بليس كذلك حتى هي. دونك هادو هما يعني لي غاميت بارونتال اي لي غاميت ريكومبينون بالنسبه للكيستيون بوتي بي. ودابا ندوزو للتروازيام كيستيون اللي هو بوتي سي كيطلب منك calculer le pourcentage de recombinaison entre les deux gamètes V et C. هنا كيطلب منك انك تحسب لو بورسونتاج دو ريكومبينيزون اونتر سي دو جين كي يوتيدي. هنا كندرسو ما بين في اي سي وباش حنا نحسبوا يعني البورسونتاج دو ريكومبينيزون ما بيناتهم عندنا الغولاسيون كيفاش كنحسبوها واللي ديجا شفناها في الكور. اذا بالنسبه لو بورسونتاج دو ريكومبينيزون اونتر لي دو جين في اي سي on a
le pourcentage de recombinaison est égal à la fréquence type de recombinaison et sur total fois 100. يعني كنديروا الفريكونس د لي كلي تيب لي ريكومبينيزون اللي كيعطيوهم لنا في الديسكوندونس باغ اكزومبل د تيست كروس د التزاوج سيغ توتال، يعني كنجمعوا ديك لي فريكونس كاملين وكنضربوهم في 100 واللي كتصبح لنا عندنا 38 زائد 52. غادي ترجعوا يعني لي دوني دو بروميير كروازمون وغادي تشوفوا لي تيب دو ريكومبينون اللي هما هادو عندنا بليس ايسي اي في اي بليس. غادي تلاحظوا عندنا البيرسونتاج ديالهم 38 اي 52. هادو هما لي فريكونس دو تيب دو ريكومبينون، يعني كنديروا 38 زائد 52 سيغ التوتال اللي هو 902، يعني التوتال ديك لي فريكونس باربعه فوا 100 واللي كتعطينا 9.97%. يعني هنا خرجنا بورسون كنحولوها لنا سنتيم مورغان كتبقى لنا القيمه نفسها كنحولوا غير الوحده كتصبح لنا 9.57 سنتيم مورغان. دونك هذه هي يعني لو بورسونتاج دو ريكومبينيزون اونتر لي جين في اي سي بالنسبه للكيستيون بوتي سي. ودابا ندوزو الكيستيون 4 واللي هو بوتي دي. On a dans ce deuxième croisement test-cross, nous avons essayé d'estimer la distance entre V et N. هنا بالنسبة للكيستيون بوتي دي دارونا لا دوزيام croisement اللي كان ما بين واحد الاب اللي هو سوفاج avec la deuxième parent double récessif V et N وعطانا كذلك الديسكوندونس ديالو د تيست كروس et les pourcentages les fréquences كل phénotype في الديسكوندونس مي مختلف عن التزاوج الثاني. Et question اللي جانا هنا كيقول لي calculer le pourcentage de recombinaison entre ces deux gènes. يعني هنا كيطلب منك تحسب البيرسونتاج دو ريكومبينيزون ما بين V et N. بالنسبه للكيستيون اللي قبل حسبنا البيرسونتاج ما بين في اي سي، وهنا غادي نحسبوا البيرسونتاج ما بين في اي ان. كنستعملوا يعني لا ميم غولاسيون مي غير لي فريكونس اللي كيتشونجا. دونك بالنسبه للبوتي دي عندنا لي بيرسونتاج دو ريكومبينيزون اونتر في اي ان ايت ايغال 35 زائد 31 على التوتال اللي هو 365. غادي ترجعوا غادي تلقاو يعني لي تيب دو ريكومبينيزون ديالنا في لي دوني عندنا هما بليس ان اي في بليس. هادو هما دي تيب دو ريكومبيني وكيكون عندهم بيرسونتاج طايح اللي هي 35 اي 31. دونك كنطبقوها نيشان في الغولاسيون ديالنا واللي كتصبح 35 زائد 31 على التوتال اللي هو 365، يعني مجموع ديك لي فريكونس فوا 100 اللي كتعطينا 18.80 فوا 100 كتساوي 18.08 سنتيم مورغان. باردون هنا 18.08 ماشي 80، واللي هنا عندنا الديستونس ديالها 18.08 سنتيم مورغان. دونك هذه هي يعني الطريقه كيفاش كنحسبوا le pourcentage de recombinaison entre les deux gènes. وهذه هي الغولاسيون كيفاش كنستعملوهم. الوحده ديالها كتكون دائما سنتيم مورغان. دونك دابا ندوزو التتمه ديال لي كيستيون هاد ليكزيرسيس هذا. اذا بالنسبه لي 3 ديغينيير كيستيون هاد ليكزيرسيس عندنا بوتي او واللي كيقول d'après les résultats des deux croisements essayez d'établir une carte de liaison provisoire mettant en jeu les 3 gènes C et N et V. دونك بالنسبه لهاد كيستيون بوتي او كيطلب منك تحدد او لا تعطيه اون كارت دو ليزون انطلاقا من لي ريزلتا دي دو كروازمون اللي شفنا من قبل. اذا انا كيفاش غادي نحدد هذا الكارت دو ليزون؟ اول حاجه خاصني نبين باللي هذا لي 3 جين سون لي باش انني اتيح لي انني نعدل الكارت ليزون. حيت باش دير الكارت ليزون كنديروها بالنسبه لي جين لي. اذا كانوا عندنا انديبوندون ما يمكنليش ندير الكارت ليزون حيت اصلا كيكونوا مفرقين. دونك انا باش نحدد هاد لي جين لي الطريقه اللي غادي نحددهم بها انطلاقا من لي دوني او من الريزلتا لي دو كروازمون اللي شفنا من قبل. اذا بالنسبه للريبونس عندنا بوتي او اون لا ديستونس جينيتيك اونتر لي دو جين دي دو كروازمون est inférieur à 50 centimorgane. Alors les gènes qui étudient sont liés. يعني هنا غادي نستعملوا لي ريزولتا د ديستونس ديك لي جين اللي حسبنا في الكروازمون باش اننا نحددوا هاد لي جين سون لي.
وحنا عندنا واحد القاعده كتقولنا باللي اذا كانت لا ديستونس اونتر لي دو جين انفيريور ا 50 سنتيمورغان كيكون عندنا لي دو جين سون لي. اذا انا عندي هنا لا ديستونس جينيتيك اونتر لي دو جين اللي ديجا حسبنا ما بين البروميير كروازمون والدوزيام كروازمون الصغيره من 50 سنتيمورغان. الوغ شني كنستنتج هنا باللي هذا لي جين كي اوتيدي سون لي يعني مرتبطين. اذا انا حددت واحد الشرط اللي غادي يمكنني انني ندير واحد الكارد ليزون، حيت اذا كانوا مثلا اكثر من 50 سنتيمورغان يعني انديبوندون ديك الساعه ما يمكنليش ندير الكارد ليزون حيت اصلا كيكونوا مفرقين. دونك ملي كنحدد بلي لي جين ديالي سون لي كتجي كنحدد لي بوسيبيليتي اللي عندي انطلاقا من الديستونس اللي حسبتها ديجا من قبل. Donc on a deux possibilités pour une carte de liaison à partir de la distance qui est calculée. هنا انطلاقا من ديك الديستونس اللي حسبنا اجبرنا عندنا دو بوسيبيليتي. اي لا بروميير بوسيبيليتي واللي هي في اي سي اي ان، يعني هذه لا بروميير بوسيبيليتي غادي تكون عندنا الديستونس ما بين في اي سي هي 9.67 اي الديستونس ما بين في اي ان هي 18.08. اي لا دوزيام بوسيبيليتي واللي هي سي اي في اي ان غادي تكون عندنا في هي في الوسط وهناك عندنا سي في الوسط. هنا علاش درنا دو بوسيبيليتي؟ حيت ما يمكنناش نحسمو في واحد البوسيبيليتي حيت هما بجوج بهم اكزاكت، يعني بجوج بهم جوست، بجوج بهم صحاحين. مي باش حنا نحسمو في هاد لي دو بوسيبيليتي خاص نكون عندنا الامكانيات اننا نحددو لوردغ ليكزاكت، يعني نحددو الترتيب ديالهم الصحيح. وباش نحددو الترتيب الصحيح خاص ضروري يكون عندنا واحد الكروازمون ما بين هاد لي طرواجين. مي هنا ما يمكنش حيت عندنا لي كروازمون مفرقين، يعني عندنا دو جين كروازمون ديالهم بحدهم اي دو جين كروازمون ديالهم بحدهم. لهذا كنخليو دو بوسيبيليتي واللي كيتعتبروا بجوج بهم صحاحين. قلنا يعني البوسيبيليتي الاولى يا اما سي تكون في الوسط، اي البوسيبيليتي الثانيه يا اما تكون في الوسط. مي اذا جيتي وقلتي لي يعني نقدروا نديروا البوسيبيليتي الثالثه واللي هي باغ اكزومبل غادي نديروا سي اي في باردون سي اي ان يعني ندخلوا ان للوسط اي في، هنا هذه البوسيبيليتي الثالثه ما يمكنش. علاش؟ حيت اذا جيتي وحددتي يعني الديستونس ما بين السي اي في راه 9.97، يعني هنا عندي 9.97. مي اذا جيتي وحددتي يعني الديستونس ما بين في اي ان هنا 18.08. لهذا ما يمكنش 18.08 تكون داخله في وسط 9.97. لهذا هاد البوسيبيليتي الثالثه كنإليميوها يعني ماشي صحيحه خاطئه، والبوسيبيليتي اللي كيبقاونا دو بوسيبيليتي اللي هما هادو صحاحين. وباش يعني نحسموا اين بوسيبيليتي فيهم خاصنا نديروا يعني واحد تيست اللي كيجمعنا واحد الكروازمون ما بين هاد لي طرواجين وعاد نحدوا لوغدغ ديالهم ونحسبوا الديستونس الثالثه. ديك الساعه عاد ممكن نحسموا شكون فيهم اكزاكت. مي هنا ابارتي دو لا ديستونس اللي حسبنا من قبل كيتعتبروا هاد لي دو بوسيبيليتي جوست، يعني بجوج بهم صحاحين. دونك هذه بالنسبه لكيستيون بوتي او. هادو هما لي بوسيبيليتي يعني لي كارد ليزون، هادو هما دو كارد ليزون اللي عندنا. ودابا ندوزو كيستيون بوتي اف واللي كيقول كيلي لو رول دان تيست كروس. هنا كيطلب منك الدور ديال تيست كروس. بالنسبه للتيست كروس عنده ادوار، مي الدور الاساسي ديالو هو عندنا لو رول برينسيبال دان تيست كروس et la déterminaison des gènes qui est étudiée soit indépendant ou lié. C'est la première. Et permet de connaître les génotypes et les gamètes de descendance généralement phénotype dominante. هنا بالنسبة للكروسين اوفر الرول برينسيبال ديالو هو الديترمينيزون داك لي جين اللي كندرسو واش انه انديبوندون او لا لي، حيت حنا راه ديجا دايما باش نحددوا واحد لي جين واش انديبوندون ولا لي دائما كنعتمدوا على ديك تيست كروس او لا ديك الكروازمون الثاني اللي عدلنا، يعني كنشوفوا الريزلتا د الديسكوندونس اللي حصلنا عليها ديك تيست كروس وديك الساعه كنحددوا واش لي ولا انديبوندون. والغول الثاني واللي هو بيرمي كونيتر لي جينوتيب، كيحددنا لي جينوتيب اي لي غاميت د واحد ديسكوندونس وكذلك حتى الفينوتيب دومينو.
اذا هذا هو الغول بالنسبه للتيست كروس والغول برينسيبال ديالو. ودابا ندوزو لا ديرنيير كيستيون من هذا ليكزيرسيس من هذا الامتحان واللي كيقول Comment peut-on faire pour situer correctement les 3 gènes étudiés؟ هنا بالنسبة لهاد الكيستيون بوتيجي كيطلب منك أنك تحدد لا سيتياسيون أو لا بوزيسيون كوريكتومون بالنسبة لهاد لي 3 جين، يعني الطريقة لأننا نعرفوا بها البوزيسيون أو لا البوسيبيليتي د الترتيب د هاد لي 3 جين. وحنا ديجا قلنا avec test qui est appelé test 3 points, c'est un test qui est impliqué au niveau de 3 gènes sur la même chromosome. يعني انا باش نعرف مثلا هنا اين بوسيبيليتي صحيحه خاصني ندير واحد تيست اللي كيتسمى لنا تيست دو 3 بوين. شنو هو التيست دو 3 بوين؟ هو لا ميم بحال التيست كروس. شنو كيدار فيه؟ هو كيدار واحد الكروازمون اونتر لي 3 جين، يعني ما بين في سي اي ان غادي نديرو هذا الكروازمون اونتر هاد لي 3 جين مي سور لا ميم كروموزوم. يعني غادي يعطينا الديسكوندونس ديالو، من بعد غادي نديرو لو تيست كروس ديالو، غادي يعطينا لي فينوتيب، كيعطي كنظن 8 لي فينوتيب. من بعد عاد ديك الساعه يمكن لي انني نحدد لو كوريكتومون اكزاكت، يعني نحدد الترتيب لي جين ديالي لي 3 جين الصحاحين، وديك الساعه عاد ممكن انني نحسم شمن بوسيبيليتي اللي هي صحيحه. لهذا كنستعملوا هاد التيست هذا باش يعني نعرفوا اين بوسيبيليتي صحيحه. مي بالنسبه لهاد الكيستيون هذا اذا جيتي يعني نزلتي له بوسيبيليتي راه بحال نزلتيها له غير يعني او هازار، يعني شديتيها ونزلتيها، مي خصك تبين له علاش واين تيست درتي والتزاوج اللي درتي لي فريكونس اي لي ديستونس اللي حسبتي. مي هنا كيطلب منك يعني كومون كيفاش اننا غادي نحددوا لا بوسيبيليتي صحيحه او لا يعني الترتيب الصحيح د هاد لي جين هذا. دونك كنكونوا الشباب دابا وصلنا لنهايه الاكزامان ديالنا، وكنتمنى يكون هذا الشيء هذا مفهوم، وحتى اذا يعني كانت شي حاجه ما مفهوماش ولا ما واضحاش مزيان بامكانكم نزلوها في لي كومونتير ونناقشوها ان شاء الله جميعا، وكنجاوب يعني جميع لي كومونتير باش يعني ما يبقاش شي اشكال عند شي واحد. وكنتمنى يعني نكون عند حسن الظن الجميع، والله يوفقكم والله يسمعكم اخبار الخير، وما نساوش ديروا جيم وابوني القناه، والله يعاون.